السلام عليكم. غنشوفوا في هذا الفيديو لي ستركتور كونديسيونيل بالنسبه لللونغاج ترانزاكت اس كيو ال. الوغ عندي هنايا اون ستركتور كونديسيونيل تنكتبوها بحال هكا، كنديرو اف كونديسيون الوغ كنديرو ايلز بحال هذا الشكل هذا. هذه لا بروميير اكريتور ديال لي كوموند او بيان ديال لا ستركتور كونديسيونيل. هذه في الحاله ملي كتكون عندي غير انستركسيون وحده ما بينات اف و ايلز، وكتكون عندي اون سول انستركسيون من بعد عاوتاني من بعد ايلز. الوغ في الحاله ملي كيكون عندي زعما بلوزيور انستركسيون خاصني نرد البال. الوغ هنا ما بينات اف و ايلز في هاد البلاصه هادي خاصني نقول له بيغين اند، صافي خاصني نكري ان بلوك دانستركسيون. هذه في الحاله ملي كيكون عندي بلوزيور انستركسيون ما بينات اف و ايلز. بون نشوفوا ان اكزومبل. غنشوف مثلا هنا غنقول له ديكلار، غنديكلاري مثلا ديكلاري ثلاثه ديال لي فاريابل. الوغ نقول له ديكلار ارobasque ندير مثلا ا دو تيب اونتي، ونديكلاري بي، ونديكلاري فاش نصاوب الريزولتا ندير حتى هذا اونتي. تري بيان. الوغ هنا غادي نافيكتي ل A و B des valeurs. Alors غنقول له select arobasque A on reçoit 10 virgule arobasque B on reçoit 20. كان بالامكان ديالي ندير لي سيت، بون ولكن خصني نكتب هنايا في هاد الحاله جوج ديال لي سيت. الوغ هنا غادي نشوف لا بروميير كوموند ديالها. نقول له if بروميير كونديسيون، مثلا كنقول له الا كانت A اكبر من B، إلا كانت A أكبر من B، إذا في هذه الحالة هذه غنقول له par exemple arobasque R، خصني ندير une affectation cette arobasque R reçoit arobasque A plus B plus arobasque B. دونك أنا هنا درت درت هنايا une somme، ولكن à condition ولا ندير اون سوستراكسيون سي ميو لان ا اكبر من بي. حنا نخدم بالطريقه هذه. بون هنا غتكون عندي اون سوستراكسيون، سينون غنصاوب اون اديسيون arobasque ار reçoit arobasque ا بلس بي على هذا الشكل. في الاخر غنقول له برانس افيشي خلاص، افيشي لو ريزولتا. print le résultat. Alors le résultat est نديرو plus. alors ما يمكنليش نجيو ندير بحال هكا arobasque r بويسكو هنايا arobasque r ديكلارنا انتيجر، دونك خصني نحول هذا. اذا خصني نقول له cast نفتح لا بارونتيز arobasque r as varchar على هذا الشكل. طيب دونك هذا هو لو بروميير اكزومبل ديالنا. الوغ لاحظوا سيلو بلي شنو عملت، ديكلاريت ثلاثه د لي فاريابل و افيكتيت لا فاريابل ا 10 ولا فاريابل بي 20. قلت له الا كانت ا اكبر من بي غتصاوب لي اون سوستراكسيون، ها هي 7 arobasque r reçoit a moins b. وفي الحاله الثانيه زعما الا كانت ا اصغر من بي، في هذه الحاله خصو يدير لي اون اديسيون. لاحظتوا معايا دونك 7 arobasque r égale arobasque a plus arobasque b. واخا نشوفوا شنو غادي يعطينا هادشي هذا. لا جيكزيكوت، لو تيقول لي هنا لو ريزولتا هي 30. تري بيان. الوغ انا ما نكرهش بحال دابا يقول لي دابا لو ريزولتا هو 30، ولكن يقول لي شنو نعمل، واش دار اون اديسيون ولا دار اون سوستراكسيون. واخا اذا في هذه الحاله هذه باش يمكن لي ندير هذه العمليه غندير واحد المجموعه ديال التغييرات في هذا الاكزرسيس ديالي. بون غادي نزيد واحد لا فاريابل، ها هي غنسميها او بي بي. بون او بي بي كنقصد بها اوبيراسيون، زعما واش لاديسيون لا سوستراكسيون. ونديكلاريها varchar 50 مثلا بحال هذا الشكل هذا. الوغ لي زافيكتاسيون نخليهم. الوغ هنا نقول ليه في الحاله الاولى if a اكبر من b، هنا اوبليغاتوارمون خصني نقول له begin and انا كريت ان بلوك. علاش؟ لان دابا
غيوليو عندي بزاف ديال لي زانستركسيون ما بينات اف و ايلز. مثلا تخيلوا انني ما غنديرش هاد لي بيجين وهاد اند. انا نوريكم سيل بلاي الخطا اللي غادي يبان عندنا هنايا. مثلا انا نجي لهاد البلاصه هادي ونقول له اروباسك او بي بي reçoit addition باردون سوستراكسيون. هنايا زعما هادي العمليه اللي قمت بها، قمت بلا سوستراكسيون، درت ناقص. الوغ وهنا خصني نقول له مثلا اروباسك او بي بي زعما لا فاريابل ديالي غوسوا. اسمحوا لي هنايا باش ندير غوسوا خصني ضروري نزيد واحد 7. لا ميم شوز ايسي غنقول له 7 arobasque opération reçoit addition. Voilà. Très bien. Alors لاحظوا معايا هاد ال زي مسطره هنا تيقول لي كاينه اون ايرور. لاحظوا غنحاول ندير ليكزيكسيون بحال هكا، نسيليكسيوني لو كود ونقول له اكزيكوتي. بيان سور كيعطيني هنا كيقول لي راه كاينه اون سانتاكس انكوريكت. بيان سور لان دابا هنا عندي جوج لي انستركسيون ما بينات اف وما بينات الز. دونك داكشي اللي كنت ندير في الاول غنقول له بيجين، نجي لهنا وندير اند. غنقول له عندي لا ميم شوز هنا ما بين الز. دونك خصني نقول له هنايا بيجين، نمشي لهاد البلاصه هادي وندير اند. حطوا معايا كيفاش ولا. الوغ لو ريزولتا هو زعما لاديسيون ديال واش 30 واش 40 بحال اللي عطاني قبيله. ولكن دابا كيف ما قلت خصني نزيد لوبيراسيون. بون غنزيد لوبيراسيون هنا، غندير بلس ونقول له لوبيراسيون effectuée. لوبيراسيون اي ونزيد هكا نقول له بلس arobasque او بي بي. انا ما نحتاجش ندير كاست لان هي ديجا فارتشار. ولاحظوا معايا سيلو بلي راه زدت هنايا جوج ديال لي زابوستروف، حيت لوبيراسيون خص تبان ليا لوبيراسيون وحده ابوستروف الاولى لان خصني هنا نقول ليه بان هذه راه سيت اون شين دو كاركتير. دونك اوبليغاتوارمون خصني نفتح ونسد هاد لابوستروف. ولكن باش نقول ليه بان هاد لابوستروف خصو يتافيشا كنكتب جوج مرات ابوستروف بحال هاد الشكل هذا. الطلبه سيلو بلي تري امبورطون. واخا ندير ليكزيكسيون دابا، لاحظوا معايا ها هو تيقول لي لو ريزولتا هو 30 ولوبيراسيون هي لاديسيون لان ا اصغر من بي. تخيلوا دابا غادي نبدل مثلا ا غندير ا هي 40 و بي هي 20 ونعاود ندير ليكزيكسيون. اذا لوبيراسيون غتبدل. نقول له اكزيكسيون. لاحظوا معايا قال لي لو ريزولتا هي 20 ولكن لوبيراسيون دابا ولات هي لا سوستراكسيون. اوكي سيدير كو دابا عندي هاد لو بلوك هذا ديال اف. لاحظتوا معايا الا كانت لا كونديسيون فري الوغ كي اكزيكوت ليا هاد لو بروميير بلوك من هاد بيجين و اند. اوكي كانت لا كونديسيون فوس هي هاد لا كونديسيون اللي كتكون عندي هنايا. الوغ في هاد الحاله كيمشي وكيطبق ليا لو دوزيام بلوك. طيب بيان. الوغ دابا غنشوفوا ان دوزيام اكزومبل. غير هو دابا غادي نخدموا بلا باز دوني بيان سور لان لونغاج ترانزاكت اس كيو ال ماشي بحال لي زوطر لونغاج دو بروغراماسيون. الوغ دابا هاد لونغاج هذا زعما ضروري سي ان لونغاج اللي هو ديال السيستم. دونك تقريبا لي زيكزومبل اللي خصنا نخدموا عليهم سو سون دي زيكزومبل اللي خصهم يكونوا على لا باز دوني بيان سور. الوغ هنا سيلو بلي عندي اون باز دوني انا سميتها كوموند دي بي. نقول له هنايا يوز واخا باش نسيباري ما بينات هاد لي دو ندير كوم سا. اوكي باش يبان لكم لا ديفيرونس. غنجي لهنا وغنصاوب مثلا يوز كوموند دي بي هي ديال لا باز دوني ديالي اللي غنخدم عليها. الوغ غنديرو سيليكت ايطوال فروم ارتيكل. الوغ سيليكت ايطوال فروم ارتيكل. الوغ نيكزيكوتي سيلو بلي هاد لا كوموند هادي. بون كتلاحظوا معايا دابا هنايا عندي مجموعه ديال لي زارتيكل. بون كاين 4 ارتيكل. عندي هنايا 10 20 30 et 40. الوغ انا اللي غنركز هنايا هو لا كونتيتي اون ستوك ولا كونتيتي ماكس. بون حنا غالبا كنبداو نخدموا بهاد لي تيب دو طابل. انا ما يمكنليش نفوت مثلا لا كونتيتي ماكسيمال ديال لي زارتيكل. مثلا عندي واحد لو ستوك بيان سبيسيفيك و لي زارتيكل ما خصنيش نكثر. زعما مثلا لارتيكل 10 ما خصنيش نشري اكثر من 100 ارتيكل اللي خصهم يكون عندي في لو ستوك. لارتيكل 20 300 ارتيكل اي انسي دو سويت. واخا
نعتبر بانني مشيت شريت انا باش نزيد في لو ستوك ديالي، بغيت نشري زعما نزيد لي زارتيكل. مثلا انا نقدر نخدم بهذا لارتيكل نيميرو 30. لاحظوا معايا لارتيكل نيميرو 30 ولاو كيقلال عندي لي زارتيكل، زعما كتباع بزاف. اذا انا ما نبغيش ما نبقى هاد لارتيكل ما نلقاهاش لي كليون ديالي، ولكن ا كونديسيون ما خصنيش نفوت لا كونتيتي ماكسيمال. بون دابا غنكتب واحد لو كود ترانزاكت اس كيو ال اللي غيمكنني باش انا ملي غنشري لي زارتيكل، ولا غادي نقول مثلا شحال خصني ندير نشري ديال لي زارتيكل هذا. الوغ باش نبغي ندخل داك العدد ديال لي زارتيكل الجديد، فاذا كان العدد كيتجاوز لا كونتيتي ماكس يعطيني ان ميساج ديغور يقول لي ودي راه هاد لا كونتيتي راك فتي لا كونتيتي ماكس. واخا الوغ باش ندير هاد التمرين بحال هاد الشكل، الوغ غادي نديكلاري واحد المجموعه ديال لي فاريابل. غادي ندير هنايا ديكلار. الوغ غادي نحتاج الكود ديال لارتيكل. مثلا واخا انا عارف لارتيكل ديالي راه هي الكود ديالها 30، ولكن انا بون نقدر سوا نعطي لا مان لوتيليزاتور يدخل داك الكود ارتيكل، ولا نجيب ابارتيغ من واحد لو شون اي انسي دو سويت. واخا غنقول له هنا ديكلار اروباسك، انا نسمي لا فاريابل ديالي هكا اي دي، ونديكلاريها بلو ميم تيب اللي ديكلاريت ليدونتيفيون ديال لارتيكل، غنديكلاراسيون انتيجر. مزيان. الوغ غادي نحتاج عاوتاني لا كونتيتي اللي غادي ندخل. دونك غنقول له هنايا كونتيتي اروباس كونتيتي انتيجر. كتلاحظوا ديما كنسبق اروباسك لان هذه هي الطريقه باش كنديكلاري لي فاريابل ديالي، وكنتبعوا بلو تيب دو دوني. ولا كنت غنديكلاري بليزيور فاريابل كندير دي فيرغول. ممكن لكم تشوفوا هذا الشيء هذا في الفيديو الاول. بون لا كونتيتي اون ستوك خاصني ضروري نقول له هنايا كونتيتي اون ستوك، حتى هي ديكلاريتها انتيجر في ليكزامبل ديالي. وبقى ليا لا كونتيتي ماكس. الوغ نقول ليه هنايا كونتيتي ماكس. هادو كلهم دي فاريابل حتى هي نديكلاريها انتيجر. طيب بيان. اذا هذا هو لي فاريابل اللي غنحتاج ليهم بور لانستون. الوغ غادي نحاول ما امكن ناخذ جوج ديال لي زافيكتاسيون. غنقول له سيت اروباسك مثلا اي دي غوسوا. انا غادي نحتاج لارتيكل نيميرو 30 بحال هكا، وندير هنايا سيت اروباسك مثلا لا كونتيتي اللي غنشري. مثلا انا غنقول ليه غنشري 30 ولا ندير 40 بوركوا با. الوغ ندير له 40. دابا هذا في ليكزامبل الاولاني. اوكي مزيان. الوغ دابا شنو خصني ندير؟ خصني نقول له واش لارتيكل 30 اكزيست. اذا شنو غنزيد هنايا؟ غنقول له اف بحال هذا الشكل، if exists. alors if exist بحال هكا تكتب. alors if exists وندير هنا entre parenthèses select étoile from article، ولكن where id article كتساوي arobasc id. بون الوغ شنو قلت له هنايا؟ قلت له دي هاد الاي دي ارتيكل اللي كتساوي 30 واش كاينه في لا طابل. بون الا كانت في لا طابل شنو خصني ندير؟ الوغ نكبر شويه لا طاي ديال هادشي باش يبان لكم شنو كنعمل. الوغ كوم سا. الوغ نقول له هنايا بيجين، نخلي واحد اند بحال هذا الشكل بيجين اند. طيب بيان. بون دابا الا كانت لارتيكل كاينه سي بون، سينون الا ما كانتش نافيشي ان ميساج نقول له برانت مثلا امبوسيبل ولا ارتيكل انتروفابل مثلا. انا نقول له هنايا ارتيكل نقدر نزيد حتى لو كود الا بغيت بوكو با. ارتيكل مثلا بلس كاست اروباسك اي دي از var char. ندير هنايا بلس ارتيكل انتروفابل باش نعرف شنو هي لارتيكل اللي هي انتروفابل كوم سا. ونسد لابوستروف ديالي. دير لاحظوا معايا سيلو بلي انا درت هنايا if exists select étoile from article where id article égale arobasc article، زعما كيمشي يقلب ليا واش لارتيكل 30 كاينه. الا كانت غادي اكزيكوتي هاد لو بلوك اللي غنكتب فيه دابا لو كود، ما لقاهاش يعطيني ميساج ديغور يقول لي مثلا لارتيكل 30 انتروفابل. اوكي الوغ دابا نعتبروا بان لارتيكل راه كاينه ديجا. الوغ شنو خصني ندير في هاد الحاله هادي؟ الوغ غادي نمشي نقلب على الكونتيتي ماكس نافيكتيها لهاد لا فاريابل كونتيتي ماكس ياك، ونمشي نقلب على
الكونتيتي اون ستوك، c'est-à-dire دابا غادي نمشي لهاد لا طابل ارتيكل، غادي نجيب الكونتيتي اون ستوك ونجيب الكونتيتي ماكس، وديك الساعات ندير لي كالكول ديالي. غنقول له الا كان هذيك الكونتيتي اللي غنزيد ما غاتاثرش على الكونتيتي ماكس، زعما تكونش كثار من الكونتيتي ماكس، الوغ نزيدها في لا طابل ديالي بالنسبه لارتيكل 30، سينو يعطيني ميساج ديرور. واخا الوغ غنجي لهاد البلاصه هادي ونقول له اف. الوغ خصني نزيد دابا لا كونتيتي ديالي، هادي اللي غادي نزيد لا كونتيتي هاد 40، هادي هي لا نوفال كونتيتي اللي مشيت شريت مثلا، خصني نزيدها على 35، وخص يكون لا سوم ديالهم تكون صغر من لا كونتيتي ماكس. تري بيان. الوغ شنو غنكتب هنا في لا كونديسيون؟ غنقول له هنايا مثلا كونتيتي اللي غنزيد هي كونتيتي، نقول ليه زيد عليها لا كونتيتي اون ستوك، هي كونتيتي اون ستوك، هادو بجوجهم خصهم يكونوا اصغر من لا كونتيتي ماكس. لا كونتيتي ماكس بحال هكا نسد لا بارونتيز ديالي. بون الوغ شنو كنشوفو هنايا؟ هاد لا كونتيتي هي عندي، ولكن فين هي لا كونتيتي اون ستوك؟ فين هي لا كونتيتي ماكس؟ مازال ما عنديش. الوغ شنو غندير دابا؟ غادي نمشي نكتب واحد لا روكيت قبل ما ندخل لهاد اف. هنا غنقول له سيليكت، arrobasque quantité max reçoit quantité max اللي كاينه على quantité max. نرسم سميتها بحال هكا، هي راه كاين هنا اون با كتشوفوها على quantité max فيرغول. الوغ شنو عاوتاني غندير؟ غنقول له quantité en stock، هي quantité en stock reçoit la quantité en stock اللي كاينه في لا طابل. Alors la quantité en stock نسميتها بحال هكا quantité underscore stock، بحال هكا نسميتها في لا طابل ديالي. alors نقول له هنايا from، من طبيعة الحال غنمشي نجيبها من لا طابل article، هيا article، ولكن à condition where id article égale arrobasque id، زعما لو كود اللي انا لقيت. بون اذا لاحظتوا معايا سيلو بلي هاد لا روكات اللي كتبت هنايا، الوغ شنو قلت له سيليكت arrobas quantité max reçoit quantité max، زعما سير جيب لي هاد لا كونتيتي ماكس وعمرها في لا فاريابل كونتيتي ماكس. قلت له عاوتاني سير جيب لي الكونتيتي اون ستوك وعمرها ليا في لا فاريابل كونتيتي اون ستوك. ملي غيجيب هادشي هذا يجيب من لا طابل ارتيكل، ولكن ا كونديسيون خاص يكون هاد لارتيكل اكزيستون. وداير حنايا راه داكشي اللي درنا هنا في الاول، لاحظوا معايا سيليكت ايطوال فروم ارتيكل وير اي دي ارتيكل ايكال arrobasque اي دي، ودرنا اف اكزيست، زعما انا متاكد بان هاد لارتيكل راه كاينه مزيان. دونك في الحاله الاولى غنقول له بيجين بحال هكا، ندير هنايا اند. الوغ شنو عندي هنايا؟ تنقول له الا كانت الكونتيتي اون ستوك زائد الكونتيتي اللي غنزيد انايا اصغر من الكونتيتي ماكس، فهنا غندير لا ميزاجور. اوكي سينون الوغ نقول له else، هنا غادي يعطي ان ميساج ديرور، نقول له مثلا برانس مثلا impossible de mettre à jour le stock. alors impossible de mettre à jour le stock de l'article. لاحظتوا درت جوج ديال لي زابوستروف. الوغ نقول له هنا بلس وندير هنايا كاست، ندير arrobasque id as varchar. دابا حنا فهمنا بوركو اش كنديروا هاد كاست، حيت سينو ما يافيشيش لي الميساج. واخا اذا كنقول ليه الا كانت لا كونتيتي زائد لا كونتيتي اون ستوك اصغر من لا كونتيتي ماكس، الا ما كانتش صحيحه هاد القضيه هادي الوغ يافيشي لي هاد الميساج. دابا الا كان هادشي بصح زعما لا كونتيتي زائد لا كونتيتي اون ستوك اصغر من الكونتيتي ماكس، زعما خصو يدير لي ميزاجور. الوغ كيفاش كنديروا لا ميزاجور؟ الوغ هنايا نقول له update لا طابل ارتيكل، هيا ونقول له هنايا set quantité en stock كتساوي دونك reçoit شنو arrobasque quantité زائد بطبيعة الحال quantité en stock، هاي الكونتيتي اون ستوك. مزيان، ولكن ا كونديسيون خاص
تكون عندي ديك الارتيكل زعما اي دي ارتيكل خصو يكون كيساوي اروباسك اي دي. طيب لاحظتوا معايا دونك انا درت هنا لا ميزاجور. دونك الا درت هاد لا ميزاجور زعما بشكل صحيح اش غنقول له هنايا؟ نقول له برانت مثلا لو ستوك de l'article le stock de l'article نزيد مثلا l'article 30 هو بطبيعة الحال انا خصني نخليه بحال هكا ندير هنايا ارobasك id varchar نزيد لا بارونتيز ديالي ونكمل زعما هاد لو ستوك دو l'article 30 est mise à jour هذا ميساج نزيدو كوريكتومون مثلا بحال هاد الشكل mise à jour correctement. Très bien. Alors هنا as oui j'ai oublié هنايا as pardon. alors هنا كتشوفوا معايا دونك لو كود ديالي اوكي ولا دابا ولا ان كود اللي هو كومبلي. alors لاحظوا معايا مزيان سي لو بلي هاد لو كود. alors شنو قلت له هنايا؟ alors المره الاولى قلت له سيليكت ايطوال فروم ارتيكل باش نشوف لي زارتيكل ديالي كيفاش دايرين. ديكلاريت هاد لي فاريابل هادو الاي دي والكونتيتي اون ستوك كونتيتي ماكسيمال. alors j'ai affecté هاد لي اي دي خديت لارتيكل 30 والكونتيتي اللي غنزيد هي 40. قلت له الا كان هاد لارتيكل اكزيستونت دونك if exist select étoile from article where id article égale arobasque id الا مشى حتى لقى ليا لارتيكل 30. alors شنو خصو يدير؟ خاصو يمشي يقلب ليا على لا كونتيتي ماكس ولا كونتيتي اون ستوك وافيكتيهم لي فاريابل كونتيتي ماكس ولا فاريابل كونتيتي اون ستوك. راه ديجا كتلاحظوا معايا وير اي دي ارتيكل ايكالا اروباسك اي دي مزيان. الوغ اون فوا يجيب لي هاد المعلومات شنو خصو يدير؟ خصو يزيد ليا كونتيتي زائد كونتيتي اون ستوك خصها تكون صغر من الكونتيتي ماكس. دونك الا لقى بان هاد لا كونديسيون اي فغي شنو خصو يدير؟ كيدير ان ابديت. لاحظوا معايا سي لو بلي ابديت ارتيكل سيت كونتيتي اون ستوك ايكال كونتيتي هذاك الشيء اللي بغيت نزيد هاد 40 زائد كونتيتي اون ستوك ولكن ا كونديسيون خص تكون لارتيكل هي 30. الا دازت هاد لا روكيت كوريكتومون تنافيش الميساج ديالي لو ستوك دو لارتيكل هاد اي دي ارتيكل اي ميز ا جور كوريكتومون. الا ما دازش يقول لي امبوسيبل دو ميتر ا جور لو ستوك دو لارتيكل ويعطيني لو كود ديالها. تري بيان. الوغ نمشيو نشوفوا هاد لو كود هذا كيفاش غادي تيكزيكوتا. الوغ نسيليكسيوني tout le code bien sûr comme ça et je clique sur le bouton exécuter. Très bien. alors je كنلاحظ بالنسبه لا كونتيتي ديالي alors ونشوفوا لي ميساج اش كيقول لي هنايا le stock de l'article 30 est mis à jour correctement. alors c'est-à-dire que le stock a été mis à jour. alors bon نشوفوا دابا يا بطبيعه الحال on doit appliquer على شي مثلا اون كونتيتي اللي تكون زعما اكبر من هذه مثلا. الوغ باش نتاكدوا بان هذا الشيء اللي درت راه صحيح الوغ هنا غادي نزيد واحد سيليكت ايطوال فروم ارتيكل الوغ ما ننساش بان راه قبل ما نيكزيكوتي كانت عندي 35 في لا كونتيتي اون ستوك خصني نزيد عليها 40 خصها تولي 75. واخا نشوفوا شنو غادي عطينا نيكزيكوتي. الوغ لاحظوا معايا هي ولات 75 c'est-à-dire que لو ستوك ديالي راه اجوتيت واحد 40 وحده زعما 40 ديال لي زونيتي. الوغ دابا الا درت ليكزيكوسيون اون دوزيام فوا شنو غيوقع؟ عندي لا كونتيتي 40 ولا كونتيتي اون ستوك 75 زعما غتولي اكثر من 100. الوغ نشوفوا شنو غادي يقول لي هنايا. لاحظوا معايا سي لو بلاي. الوغ نيكزيكوتي هاد الشيء هذا حتى لهنا نقول له اكزيكوتي. الوغ لاحظتوا لا كونتيتي ما تبدلاتش بطبيعه الحال. علاش ما تبدلاتش؟ لان ما درتش هاد سيليكت. في نفس الوقت كيقول لي هنا الميساج لاحظوا معايا امبوسيبل دو ميتر ا جور لو ستوك دو لارتيكل 30. نزيد نعاود نتاكد نعاود نيكزيكوتي سيليكت ايطوال فروم ارتيكل. لاحظوا توجور عندي 75 c'est-à-dire que هاد الميساج هذا هو اللي خرج لي هنايا c'est-à-dire que ان هاد بطبيعه الحال هاد لارتيكل هادي ما يمكن ليهاش نزيد فيها هاد لو ستوك. الوغ لاحظوا معايا نعاود ندير ليكزيكوسيون كوم سا
نقول له exécuter le message تقول لي impossible de mettre à jour le stock ou toujours هاد l'article 30 déjà ديما عندي 75 donc le 40 اللي بغيت نزيد عاوتاني une troisième fois ما بغاتش نديرو un autre exemple مثلا alors انا عندي 75 نزيد انا دابا غير 15 15 بطبيعه الحال خاصها تقبل ياك alors نexécuter هاد الشيء هذا دابا بهاد لا كوموند سيليكت j'exécute alors لاحظوا معايا s'il vous plaît عندي جوج ديال لي كوموند هنايا لاحظوا كانت 75 ولات 90 لان زدت دابا زدت 15 ولو ميساج اللي يخرج ليا تيقول ليا لو ستوك دو لارتيكل 30 اي ميز ا جور طري بيان ايوا نتمنى تكونوا فهمتوا هاد لي ستركتور كونديسيونيل وغير s'il vous plaît لو لونغاج ترانزاكت اس كيو ال نورمالمون راه اورينتي باز دوني c'est-à-dire les exemples يكونوا ديال لي باز دوني ماشي بحال لي زوتر لونغاج دو بروغراماسيون juste il faut comprendre les structures et tout alors نعطيكم rendez-vous un prochain vidéo غادي نشوفوا فيه les structures itératives زعما les boucles très bien